في معسكر موت مفيش فيه قوانين، سجين واحد قلب الموازين ورفض يبقى رقم في العداد، وهرب من الجحيم بخطة مستحيلة خلت الحرب نفسها تقف تتفرج. دخل المعسكر مكبل، وخرج منه أخطر من كل اللي كانوا ماسكين السلاح، وقصته بقت لعنة بتطارد في الجانيه لحد آخر نفس. الفيلم بيفتح على مشهد فوضوي في قلب غابة تقيلة ومقفولة، ضلمة وتوهان، ومجموعة جنود بيجروا بأقصى سرعتهم ورا سجين هربان. المطاردة مطولتش، التعب غلبه واتمسك واتفرض عليه يركع تحت تهديد السلاح. الضابط كان خلاص على وشك ينهي حياته، لكن في آخر ثانية تراجع واتسحب السجين بعنف وهو بيتجرجر لحد المعسكر. قدام القائد الياباني الموقف كان أبرد من أي شفقة. قرار الإعدام اتاخد في ثواني، وراس السجين اتقطعت من غير تردد. بعدها مباشرة جيمس اتسحب بعيد عن المعسكر لمنطقة معزولة، وهناك اتفرض عليه يركع تاني. ما قاومش، ما نطقش، بس لحظة تنفيذ الحكم حاول يفلت، والحركة دي خلت الضربة تفشل. الحراس اندفعوا عليه، لكن جيمس دخل في حالة قتال شرسة، وخلص على اللي حواليه واحد ورا التاني، وما استثناش حتى القبطان نفسه. الهروب مكملش، وهو بيجري وسط الأشجار وقع في فخ متحضر، وسلاحه ضاع واتشل تماما. لما رجعوه المعسكر القائد استغرب وجوده حي، خصوصا بعد ما عرف انه قتل جنود من عنده. الغضب انفجر، واتخذت منه شارة الجيش كإهانة مقصودة، واتساب لليوم اللي بعده، يوم اتخطط له يكون مثال مرعب لباقي المساجين.